المرأة الحرة الشريفة المزمورية باش جات شي حركة ديال طه هذا زمان المقاطعة. إلا قلت لك أن كل واحد فينا هنايا حنا مغالبين مغلوبين، كنحسوا براسنا ما قادرينش نوصل خوتنا، ولكن تخيلوا أن كل واحد فينا في يدو سلاح حقيقي اللي ممكن أنك تدرب فيه الصهاينة بمقدار الضرر اللي كتبغي خوتنا، ربما أكثر. ربما كتعجب وكتقول شنو السلاح عندي أنا في داري، أنا ما مضاربة مع الوقت ومضاربة مع الزمان باش نقدر. كل واحد فينا والله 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 عنده سلاح في يده هو أكبر سلاح ممكن يضرب به الحركة الصهيونية في العالم كله، ويضرب به الرأسمالية، ويضرب به هاد القوى كاملة اللي كتكبر على العالم. شنو هو هاد السلاح؟ وسمعوني مزيان، هو المقاطعة. السلع الصهيونية، المشروبات الصهيونية، السلع ديال الهندسة الصهيونية، الأماكن الصهيونية ديال المطاعم، كلها قاطعها، ما تبقاش تدخلها لدارك وما تبقاش تشريها، وغادي تسبب لهم ضرر كبير. إلا قاطعتي أنت وقاطعتي أنت وقاطعتي أنت وقاطع الآخر والآخر والآخر، غادي نخسروا الصهاينة. تخيلوا في دول أوروبية كاينة محلات سدات، كاين محلات مثلا ناخذ غير الأرجنتين، دولة غريبة علينا ماشي مسلمين. في الأرجنتين مجموعة ديال المحلات ديال ماكدونالدز سدات بسبب المقاطعة، والشعب يوميا كيمشي الدار قدامها كيسدات. محلات الآن كثيرة في العالم اللي بسبب المقاطعة، بالتالي ما تحضرش السلاح وتمشي للحانوت وتشري سلعة صهيونية وتقول اش غادي نقضي هذا بيدك عندك تقضي نتايا. بالتالي كندعيو جميع الواقفين في هذه الوقفة أنني نوصل، ماشي غير قاطع أنت، وصل لجيرانك، وصل لأحبابك، وصل لأصحابك، وصل لحياتك، كل شيء يقول لي قاطعه. ربما غادي نسولو، ربما البعض غادي يسول شكون هو هاد المنتوجات، ياك واخا نجي نقول لك غادي تقدر تقول لي كاملين. بعيد اي واحد فيكم عنده التليفون ديالو يدخل الانترنت ويقلب ويبحث، غادي يلقى اللائحة ديال البضائع المقاطعة، اشهرها شركة كوكاكولا بكل انواعها. اللي كيقول كوكاكولا ماشي كوكاكولا بوحدها، المشروبات الغازية كاملين اللي تابعه ديك الشركة، ديك الماركات الاخرى يعني سبرايت، هاواي، فانتا، كلها راه ديال كوكاكولا. البيبسي شركة صهيونية هي كاع اللي تابع ليها. الماء مثلا كنعرفوها فينا مجموعة ديال المياه، ايمو، اريان، اوريو، سمعتوا هاد الشباب، اوريو المنتوجات ديال البسكوي، ياك هذوك les chips اللي كتاخذوا، ماكدونالدز. ربما البعض فيكم كيتذكر اكثر مني، اي واحد بغى يعرف معاه وكلاسينا مع المنتوج ديال البيبسي، واي واحد فيكم بغى يعرف هاد اللائحة يدخل الانترنت ويشوف اللائحة ديال البضائع المقاطعة غادي يعرفها وتكتسبها اجرا عند الله انك قاطعتي نصرة لاخوانك باش ما تساهمش، باش ما تمشيش انت تأدي واحد درهم ولا 10 دراهم ولا 100 درهم تأديها لهم باش يشريو بها السلاح، ضد الخطاب في غزة. قاطع يا مقاطع، قاطع يا مقاطع، والمنتجات، والمنتجات، قاطع يا مقاطع، قاطع يا مقاطع. ارقام مختلفه. نقول واحد عطاه 0 7 1 2 7 5، يقول الشعب المغربي 8 3 1 1 0 7 1. تسمع والو. واحد، جوج، جوج، مدير فوق، مدير فوق، ثلاثة، ثلاثة، أربعة، أربعة، خمسة.